Salam alaikum. Donc, Inch'Allah, on va l'exercice 11 sur les pointeurs. On a deux questions. Nous allons à la barakatilla avec première question. Soit deux tableaux d'entier T1 et T2. Écrire un programme en C++ qui permet de tester l'égalité entre les deux tableaux. Elle rend vrai si les composantes des deux tableaux correspondent position par position et faux sinon. Utiliser deux pointeurs P1 et P2 pour parcourir chacun des tableaux. Bien. Donc, ce que nous avons la question. Tout simplement, on va déclarer deux tableaux d'entier, T1 ou T2, on T1 ou T2. OK? Ou bien sûr, on va tester l'égalité, bien sûr, entre les deux tableaux. OK? Bien. Donc, il faut tester l'égalité. Tout simplement, on chauffe, bien sûr, l'égalité entre les composantes, bien sûr, position par position. Yani, tout simplement, il y a la même position dans le tableau, les deux tableaux. Bien sûr, les deux tableaux ont la même taille. Sinon, on va jouer l'égalité. OK? C'est la première chose. Bien sûr, ou là, بكل بساطة كنشوفوا لي فاريابل اللي عندهم ميم انديس في لي طابلو تي 1 و تي 2 وكنشوف بيان سور الفالور اللي فيها دوك لي فاريابل تو سامبلومون يعني اللي كانوا سون ايكو دونك تو سامبلومون يعني توت لي فاريابل اللي عندهم ميم انديس سون ايكو في لي دو طابلو دونك تو سامبلومون راهم لي طابلو سون ايكو سينو بيان سور راه ني با ايكو اوكي بيان مي اتونسيون هنا بيان سور طلبوا منا واحد الشرط اننا غنستعملوا واحد دو بوينتور بي 1 و بي 2 اوكي باش باركورير يعني يدور لي على لي طابلو T1 ou T2. يعني par exemple P1 غيدور لي على tableau T1 و P2 غيدور لي على tableau T2. Donc ننتقلوا bien sûr programme باش نفهموا bien sûr هاد la question مزيان. OK bien. Donc bien sûr l'exercice 11, l'exercice 11 bien. Donc déclarer on définit les bibliothèques اللي غنستعمل. Par exemple انا غنستعمل غير IOStream include IOStream. Okay. Using namespace std, using namespace std, ok, bien. Donc, la fonction principale main, int main, parenthèse, et les accolades, et retour 0 à la fin. Retour 0, point virgule, bien. Donc, أول حاجة bien sûr خاصني نعرف la taille. Donc, tout simplement déclarer واحد الأونتي اللي غنخزن فيه bien sûr la taille. Par exemple, سمي ان. Donc, نطلب من l'utilisateur يعطيني bien sûr la taille ديال هاد لي دو tableau. Shout. Donc, donner la taille des tableaux T1 et T2. شايفين؟ Bien. Donc غنخزنو bien sûr في n يعني cn نستعمل cn اوكي دونك غنخزن في بوتيت n bien. Donc دابا مزيان حديد لا طاي دونك دابا من بعد غنديكلاري بيان سور هاد لي دو طابلو اوكي دونك بيان سور دونتي يعني تو سامبلومون دو تيب انت تي 1 entre les crochets bien sûr غنكتب كوا لا ديمونسيون او لا طاي اللي هو ان كذلك بيان سور فيرغول تي 2 crochet et bien sûr aussi n la taille n bien sûr انا يمكن لي نديكلاريهم في ميم لين باسكو بيان سور عندهم ميم تيب متفقين بيان دونك من بعد خصني بيان سور نطلب من ليتيزاتور يسيتي لي لي زيليمون ديال تي 1 و تي 2 تو سامبلومون غادي نستعمل واحد البوكل دونك من قبل نقول لي باغ اكزومبل سي اوت واحد الميساج باغ اكزومبل سيزير لي زيليمون du tableau T1 T1 ok underline bien sûr point virgule bien donc نستعملوا bien sûr واحد البوكل قلنا for donc نستعملوا بوكل for باسكو bien sûr عرفنا bien sûr لو نومبر ديال لي زيليمون donc نديكلاري واحد الكونتور نسميه اي غنينيسيا bien sûr غيبدا من 0 donc 0 donc incrémenter bien sûr هاد الكونتور bien sûr i inférieur strictement quoi à n bien le nombre ديال لي زيليمون bien après شنو غندير tout simplement باش تفهموا معايا مزيان نخلي هادشي ككومونتير متفقين غنخلي هادشي ككومونتير باغ اكزومبل انا نديكلاري واحد الفاريابل باغ اكزومبل نسميه اكس غنينيسياليزي باغ اكزومبل ب 5 اوكي بيان وغنديكلاري واحد البوينتور دونك انت كيفاش كنديكلاري بيان سور اطوال بي انيسياليزي البوينتور بلادريس ديال اكس دونك 1% x اوكي بيان دونك شوفوا معايا مزيان دونك سي اوت
عندنا بيان سور كيفاش نقدر نافيشي بيان سور الكونتيني ديال اكس بالبوينتر. تو سامبلومون اول حاجه بيان سور ندير لافيشاج اللي كنعرف يعني ديال اكس يعني ديريكتومون اون لاين بوان فيرغيل، نشد هاد ميم انستركسيون ديال كوبي كولي. هنا غادي نافيشي بيان سور الكونتيني ديال اكس ولكن باستعمال بوينتر. تو سامبلومون كيفاش كندير ايطوال بي. اوكي هادشي بيان سور تعرفنا عليه في الكور. بيان اي بيان سور ميم انستركسيون هنا غنافيشي ديريكتومون بي تو سامبلومون افيشي درتي بي ديريكتومون كتافيشي ليه لادريس ميموار ديال هاد اكس. اوكي ديال هاد الفاريابل اكس. بيان يعني فين كاين بيان سور لادريس ديالو في الميموار. متفقين؟ بيان دونك ندير ليكزيكسيون ونشوفو بيان سور هادشي شنو غادي يوقع باش بيان سور نفهمو بيان سور بوينتور بيان سور كيفاش نستعملو. بيان دونك لا لاحظتوا معايا 5 يعني عطاني الفالور ديال اكس وعطاني الفالور ديال اكس اوسي ولكن باستعمال بوينتور. يعني فاش كدير ايطوال بي تو سامبلومون كيعطيك لا فالور اللي كيبوينتي عليه هاد الفاريابل. متفقين؟ وبيان سور لا درتي البوينتور ديريكتومون كيعطيك بيان سور لادريس تو سامبلومون طالعين هنا بالهيكزاديسيمال. بيان هادي اول حاجه بيان سور باش نفهمو بيان سور كيفاش غنستعملو بيان سور هاد لي بوينتور. بيان الهدف ديالنا هو نفهموا لي بوينتور كيفاش نستعملوهم. اللي خصكم تعرفوا ان بيان سور فاش كندويو على لي طابلو تو سامبلومون فاش كندويو على الطابلو تي 1 راه كيقول لك بان هاد تي 1 راه عباره عن بوينتور كيبوينتي لي على بروميير فاريابل في هاد كوا في هاد الطابلو تو سامبلومون. متفقين؟ يعني تو سامبلومون تي 1 نكتب لكم تي 1 راه واحد البوينتور اللي كيبوينتي لي على كوا على بروميير اليمون في هاد الطابلو يعني تي 0. متفقين؟ لا ميم مانيير بالنسبه بيان سور تي 2 تو سامبلومون الطابلو هو واحد البوينتور اللي كيبوينتي لي على بروميير اليمون في الطابلو. علاش شنو قلت لكم في بارتي ديال لي طابلو؟ قلت لكم بان بيان سور فاش كندوي على طابلو كندوي على واحد سويت دي فاريابل ميم تيب اوكي كونتيني بيان سور في الميموار تو سامبلومون يعني كيكونوا واحد حدا واحد. متفقين؟ يعني لادريس ديال كل فاريابل كيكونوا بيان سور مرتبين. متفقين؟ يعني باغ اكزومبل هذا كانت عنده ادريس كوم سا دونك تو سامبلومون شوفوا معايا مزيان باش تفهموا مزيان. باغ اكزومبل ندير واحد الطابلو نديكلاري واحد الطابلو دونك خلي هذاك كومونتير حيت هادشي بيان سور انا بغيتكم تفهموا هادشي. متفقين؟ ما بغيتش نعطيكم يعني كوريكسيون حيت بيان سور كوريكسيون راه حاطه لكم بيان سور في بي دي اف في بيان سور في الديسكريبسيون ديال هذا الفيديو دونك تو سامبلومون تجي تشوفوا الكوريكسيون. مي انا الهدف ديالي نعطيكم يعني تفهموا يعني كيفاش هادشي خدام. متفقين؟ بيان دونك باغ اكزومبل غنديكلاري واحد الطابلو انت باغ اكزومبل نسميه تي و نعطي باغ اكزومبل غير 4 فالور اوكي انيسياليزي باغ اكزومبل بي باغ اكزومبل 1,2,3,4. متفقين؟ بيان بوان فيرغيل. بيان دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. تو سامبلومون انا بغيت نافيشي بيان سور لي زادريس ديال لي فالور لي كونتي هاد لي زيليمون ولا هاد لي فالور. متفقين؟ سي اوت دونك نافيش سي اوت. شوف معايا شنو غادي ندير. غندير لادريس دو كوا دو تي 0. متفقين؟ اند لاين بوان فيرغيل لا ميم مانيير بالنسبه بيان سور لي زوتر éléments. Bien. Donc on a bien sûr T1, T2, T3. هنا bien sûr بغيت نعرف لادريس. متفقين؟ بيان وشنو قلت لكم بالنسبه للتيب انت؟ تيب انت بيان سور طاي الميموار ديالو هي 4 اوكتي اولا 2 اوكتي ولكن فهم هنا بيان سور عندنا 4 اوكتي. اوكي بيان دونك ندير ليكزيكوتيف باش تفهموا معايا. لاحظتوا معايا شنو الفرق ما بين هاد لي زادريس؟ الفرق ما بيناتهم هي واحد 4 اوكتي. هنا عندي بيان سور 0 هنا عندي 4 هنا 8 وبيان سور 8 لا زدت عليها بيان سور 4 راه تو سامبلومون غتعطيك كوا غتعطيك بيان سور 12 و 12 راه هي سي بيان سور في الباز هيكزا ديسيمال. متفقين؟ باش تفهموا اكثر نقدو باغ اكزومبل هنا نافيسي بيان سور لي زادريس بكوا بالديسيمال. اوكي نديرو ديس مي ديس بيان سور دونك ديس اوكي ديس. متفقين؟ بيان دونك ليكزيكسيون لاحظتوا معايا غيكون الفرق كذلك ما تافيشاش ليا بقى ليا بالهيكزاديسيمال دونك بقى ليا بالهيكزاديسيمال دونك ما كاينش مشكل. المهم عندي هو انكم تفهموا بان الفرق ما بين بيان سور هاد لي كاز او لي فاريابل لادريس ميموار ديالهم كتكون يعني متجاوره في الميموار. متفقين؟ يعني متجاوره. متفقين؟ هاد لي فاريابل عندهم واحد لادريس بحال اللي قلتي ساكنين في نفس الحي. متفقين؟ يعني
هاد لي زيليمون اللي كاين في هاد الطابلو عندهم بيان سور واحد المواقع واحد حدا واحد. اوكي بيان، هادي من ناحيه حيدو هادشي بيان. دونك بيان سور دابا نحاول نطلب من ليتيزاتور يسجل لي بيان سور لي زيليمون ديال الطابلو. اوكي دونك نسي اوت نقول لي باغ اكزومبل ميساج اللي غيكون فاسيل تي 1 ندير كروشي بيان سور ندير لانديس اي من بعد بيان سور ندير ميساج ونفيرمي الكروشي وندير ايكال. اوكي بوان فيغيل سي ان. اوكي دونك غنخدم بيان سور في تي 1 لي كروشي بيان سور اي لانديس اي تو سامبلومون متفقين باش بيان سور يسيري لي زيليمون ديال كوا ديال الطابلو تي 1 لا ميم مانيير بالنسبه للطابلو تي 2. اوكي دونك تي 2 نت تي 2 نت تي 2 نت تي 2 متفقين بيان. دونك بيان سور دابا خديت لي زيليمون من بعد غنديكلاري واحد دو بوينتور اللي غيبوينتيو ليا على طابلو تي 1 لي زيليمون ديال تي 1 و لي زيليمون ديال تي 2 متفقين. باغ اكزومبل بيان سور انت كيفاش كنديكلاري بيان سور بوينتور ايطوال بي 1 باغ اكزومبل سمي بي 1 كيف ما بغاو هما وايطوال بي 2 متفقين. تري بيان. من بعد لينيسياليزاسيون ديال هاد لي بوينتور دونك بي 1 غوسوا كوا غوسوا لادريس. عندي دو ميثود باش انيسياليزيه بيان سور هاد بوينتور. دونك بروميير ميثود فاسيل تو سامبلومون غدير بي 1 غوسوا لادريس ديال بروميير كاز اللي كاين في هاد الطابلو تي 1 باغ اكزومبل تي 1 يعني لانديس هو 0 متفقين بوان فيغيل. دوزيام ميثود تو سامبلومون هو انني كندير بي 1 غوسوا ديريكتومون تي 1 تو سامبلومون متفقين تي 1 ماجيسكول دونك تي 1 متفقين. يعني اللي درت هادي ولا هادي بحال تو سامبلومون حيت قلت لكم الطابلو تي 1 هو واحد البوينتور كيبوينتي لي على بروميير كاز لا ميم مانيير بالنسبه كوا بالنسبه لدوزيام بوينتور متفقين بيان. دونك ici bien sûr P2 ici tableau 2 ici bien sûr ديركم كومونتير متفقين بيان. دونك شنو درت دابا تو سامبلومون هاد البوينتور كيبوينتي لي على بروميير كاز بيان. دونك دابا غنبدا تيست ديالي غنتيستي بيان سور واش كاينه ليغاليتي اونتر لي زيليمون اللي عندهم ميم انديس تو سامبلومون. ما هنا ما غاديش نستعمل بيان سور كاين واحد الميثود انني نبقى نستعمل غير لي زانديس ديال لي طابلو ونتيستي. مي هنا بيان سور الهدف ديالي هو نستعمل لي بوينتور. اوكي دونك تو سامبلومون نستعمل كندير لك واحد الفور باش يدور لي بيان سور على طابلو كامل. دونك انت اي سوا 0 اي بليس دونك انكريمونتي هاد الكومبتور اي انفيريور ا ان. دونك شوف معايا ليدي فاسيل تو سامبلومون غنديكلاري واحد الفاريابل اخر اللي غنسمي باغ اكزومبل دونك بيان سور يكون دو تيب انت غنسمي باغ اكزومبل تيست. اوكي وغانينيسياليزي بزيرو. هذا شنو تو سامبلومون غيدور لي على الطابلو. يعني كل ما لقيت ليغاليتي غنزيد لهاد التيست واحد. يعني فاش غنكمل من البوكل تو سامبلومون غنخرج بواحد الفالور لهاد التيست سوا غيكون بيان سور واحد الفالور اللي كيساوي ان يعني تو سامبلومون كنقول لك بان توت لي زيليمون سون ايكو ولا واحد الفالور اللي انفيريور ستريكتومون ان يعني كنقول لك بان لي طابلو ني با ايكو متفقين سون با ايكو بيان. دونك تو سامبلومون شنو غادي ندير غنتيستي اف بيان. دونك بيان سور باش نتيستي شنو غنتيستي لي فالور بيان سور مي بيان سور باش تيستي لي فالور تو سامبلومون غندير ايطوال بي 1 لا كان تو سامبلومون ايكال ايطوال بي 2. دونك بيان سور اشنو غادي ندير غندير تو سامبلومون انكريمونتي هاد تيست يعني تيست بليس. اوكي يعني هي تيست غوسوا 1 بليس تيست. اوكي 1 بليس تيست بحال متفقين. اي ابري اوسي غادي انكريمونتي هاد لي بوينتور بي 1 و بي 2 لي بوينتور فقط ماشي لي فالور لي بوينتور. اوكي يعني غندير بي 1 بليس. اوكي يعني تو سامبلومون شنو كنقول هاد البي 1 مر لي الدوزيام كاز في الطابلو تي 1 تو سامبلومون يعني كتقول ليه مر ليا اللي من بعد. علاش حيت هاد بي 1 تا هو دو تيب انت تو سامبلومون فاش غدير بليس غيدوز لي ب 4 اوكتي متفقين. يعني غيدوز لي الدوزيام كاز لا ميم مانيير بالنسبه بيان سور بي 2 بليس بيان صاي. دونك تو سامبلومون هنا صاي دونك هذا هو بيان سور. دابا هنا حصلت على واحد الفالور ديال هاد التيست. قلت لكم بيان سور الا كان هاد الفالور ديال التيست كيساوي ان دونك تو سامبلومون كنقول لك ان توت لي زيليمون سون ايكو حيت بيان سور هنا درت لكم اف الا كانت بيان سور ليغاليتي عاد بس غتزاد لهاد التيست واحد متفقين. دونك تو سامبلومون غندير هنا اف لا كان تو سامبلومون تيست ايغالا ان دونك تو سامبلومون ديريكتومون غادي تقول لي سي اوت فري. دونك هما بغاو بيان سور فري دونك نكتبوا لهم فري افيشيو فري. اوكي اند لاين بوان فيرغيل
et bien sûr else يعني سينو else tout simplement نقول لي فو. اوكي سي اوت يعني راه ماشي بحال متفقين بيان فو. اوكي underline. Donc tester هادشي bien. Donc tester donc l'exécution. Donc donner la taille du tableau par exemple ندير غير 3 باش ما نكونش داكشي كتير. Donc T0 par exemple 1 5 9 par exemple. Les éléments bien sûr ديال T2 par exemple واش تنعطي ميم élément 1 5 9. اوكي بيان لاحظتوا معايا افيشا ليا فري. اوكي دونك لا ميم مانيير نعاود نتيستي ونعطي هاد المره واحد لا ديفيرونس. اوكي باغ اكزومبل نعطي غير لا ديفيرونس غير في واحد ليليمون فقط. باغ اكزومبل نعطي هنا 4 وهنا نعطي 1 2 3 4. اوكي هنا كذلك 1 2 3 وهنا نعطي باغ اكزومبل 8. لاحظوا معايا فو تري بيان. دونك بيان سور هذا هو الكوريكسيون ديال لا كيستيون ديالنا. اوكي دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا باش نمروا بيان سور في لا دوزيام كيسيون في واحد الفيديو اخر. اوكي بيان.